السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو تكميلي ديال الداله الفيديو الاخير. السؤال 4. حنا وصلنا للسؤال 4 اللي يقول لك حدد معادله المماس للمنحنى عند النقطه او. النقطه او معروفه هي اصل المعلم، النقطه الاحداثيات ديالها 0 0. دونك ليكواسيون دو لا طونجونت خصني نكون حافظها من بين الاسئله المعتاده اللي تيتحطوا في الوطنيات واللي ساهله واللي خصنا نكونوا عارفين كيفاش نديروها. دونك ليكواسيون دو لا طونجونت ولا معادله المماس بصفه عامه تتكتب على هذا الشكل هذا. y تساوي اف بريم ديال اكس 0 عامل ل اكس ناقص اكس 0 زائد اف دو اكس 0. اكس 0 هو الاوفسول ديال النقطه. حنا قالوا لنا معادله المماس ليكواسيون دو لا طونجون، معادله المماس عند اكس 0 تساوي 0. دونك هي y تساوي اف بريم دو 0 فاكتور ديال اكس موان 0 بلس اف دو 0. دونك il faut chercher les valeurs ديال اف بريم دو 0 اف دو 0 نقلبوا عليه واش غتساوي. اف بريم دو 0 ملي غنجيبوا اف بريم دو 0 ولا غادي لكم غنمشيو لاف بريم باش نعطينا اف بريم. اف بريم تتساوي بريم دو اكس تتساوي هي اكس زائد 1 اكسبون ناقص اكس على اكسبون ناقص اكس زائد اكس. دونك إلا بغينا اف بريم دو 0 اللي هي 0 زائد 1 1 اكسبوت 0 1 دونك فوق غتبقى 1 اكسبوت 0 هي 1 زائد 0. دونك اف بريم تتساوي اف بريم ديال 0 تتساوي 1. وبقاتنا اف دو 0 راه ديجا عندنا الداله ديالنا هي اكس على اكسبون ناقص اكس زائد اكس اللي هي 0 على اكسبوت 0 زائد 0 اللي هي 0. دونك اف دو 0 تساوي 0 بلا ما نحسبوها، حيت قال لك النقطه او النقطه اوفسول ديالها اكس ايكال 0 الصوره ديالو حتى هو تساوي 0. ما فيها باس نقدروا نمشيو نعاودوا نحسبوها واللي عطاتنا نفس القيمه ديال 0. دونك نرجعوا لمعادله المماس ديالنا ونعاودوا نحسبوا. دونك y تساوي اف بريم ديال 0 اف بريم دو 0 لقيناه 1 عامل اكس ناقص 0 زائد عفوا زائد 0. دونك y تساوي اكس وهذه هي معادله المماس تي فعند النقطة أو اللي هي 0 0. السؤال باء قال لك تحقق باء vérifier que quel que soit x appartient à L f de x moins x تساوي ناقص x جو دو x على x بو ناقص x زائد x. دونك هنا عفاكم نحسبوها الحساب ما فيش شي حاجة اللي صعيبة. دونك اف دو اكس ناقص اكس اف دو اكس اللي هي اكس على اكس بو ناقص اكس زائد اكس ناقص اكس. دونك هي اكس ناقص انا نحدو المقام هي اكس بو ناقص اكس زائد اكس على اكس بو ناقص اكس زائد اكس هي اكس ناقص اكس اكس بو ناقص اكس ناقص اكس زائد 2 على اكس بو ناقص اكس زائد اكس. دونك شنو غنديرو غنحاولو نعملو بناقص اكس ونشوفو شنو غتعطيني. لا عملنا بناقص اكس غنقلبو الاشاره ديال هادشي كامل. هنا كانت عندي اكس وعملت بناقص اكس غتبقى ناقص 1. هنا ناقص اكس غتبقى زائد اكس وناقص اكس. هنا ناقص اكس غتبقى زائد اكس على اكس بو اكس ناقص اكس زائد اكس. دونك هنا تبدلات الاشاره عفاكم. دونك اف دو اكس ناقص اكس تتساوي هي ناقص اكس نرتبها شي شويه اكس بو ناقص اكس زائد اكس ناقص 1. وهذه الا تطليتو على جي دو اكس غتلقاوها هي جي دو اكس على اكس بو اكس ناقص اكس هي ناقص اكس عامل فوا جي دو اكس على اكس بو ناقص اكس زائد اكس. دونك هنا وصلنا لداكشي اللي بغا. دونك اف دو اكس ناقص اكس تساوي ناقص اكس جي دو اكس على اكس بو ناقص اكس زائد اكس. موراها السؤال باء جيم 4 جيم قال لك
ندرس الوضع النسبي لا بوزيسيون غولاتيف. دونك لا بوزيسيون غولاتيف ولا الوضع النسبي هو واحد السؤال اللي تيحدد لينا واش الداله ديالي غتكون فوق المقارب او تحت المقارب او المماس او المستقيم بصفه عامه او ولا فين كاين بوان دانترسيكسيون يعني نقطه التقاطع بيناتهم. دونك هذه اللي تعني لي لا بوزيسيون غولاتيف او لا الوضع النسبي. دونك الوضع النسبي افاكم طلبوا لنا الوضع النسبي من المنحنى السقف والمستقيم دلتا او المستقيم تي اللي هو المماس ديالنا. دونك باش نديروا الوضع النسبي لدراسه الوضع النسبي ندرسوا اشاره étude le signe ديال f de x moins y. دونك f de x moins y هي f de x moins x واللي ديجا حسبنا هي ناقص x g de x على x ناقص x زائد x. دونك هنا اجي ندرسوا الاشاره ديال هادشي هذا. هنا هاد اكس بو اكس اكس بو ناقص اكس زائد اكس. دونك حسب السؤال الثالث الجزء الاول شنو كنا لقينا افاكم؟ لقينا ان مهما يكون اكس ينتمي من ار جي دو اكس اكبر او يساوي صفر و اكس بو ناقص اكس زائد اكس اكبر قطعا من صفر. اذا هذا موجب وهذا موجب. اذا اشاره اف دو اكس ناقص y هي اشاره ناقص اكس وناقص اكس حدوديه من الدرجه الاولى اللي معروف جدول الاشاره ديالها. دونك نقدروا نديروا الجدول ديال الوضع النسبي. دونك x من l'infini plus l'infini ناقص x تنعادل في الزيرو. دونك هنا إشارة أ حتى ندير ناقص x يعني سالبة هنا موجبة. دونك هذه هي f de x ناقص y وهنا الوضع النسبي لا بوزيسيون غولاتيف. دونك هنا السقف فوق لا عفوا السقف تحت y يعني السقف au-dessous de y. هنا السقف فوق y يعني السقف en dessous de y. وهاد النقطة O 0 هي نقطة تقاطع point d'intersection. دونك دابا غنمروا للمنحنى ونشوفوا كيفاش غنرسموا المنحنى بهاد الخصائص وبهاد التأويلات الهندسية اللي عندنا في هاد التمرين. دونك دابا ندوزو للشكل ونعرفوا كيفاش نرسموا الشكل ديال هاد الدالة هادي. بالنسبة لي انا الشكل ديال اي دالة نقدر نجبدو التغيرات ديالها وانا غير عطاني تأويلات تقريبا هندسية كاملين. حسبنا ليميت في المنافين عطاني مقارب عمودي مقارب افقي معدل شو y يساوي 0 اسامبل هوريزونتال دو ليكواسيون y égale 0 فازيناج دو مول انفيني هي هذه. هذا هو y يساوي 0 هو محور الافاصيل لاكس دي زابسيس. هذا هو اللي مرسوم ديجا هو مرسوم بزاف. اي نقطه والصوره ديالها فكم تنرسموهم بطونجونت اوريزونتال مماس افقي يعني ناقص 1. وهذه القيمه الا مشيتو حسبتوها تلقاوها تقريبا ناقص 0.6. دونك تقريبا يجيني المماس الافقي هو هذا. متفقين؟ عندنا نفس مماس في النقطه او اللي لقيناه y يساوي x هو المستقيم t y يساوي x. باش نرسموه خصنا جوج نقط